بابا فاطمة زايخ بنوارو. يتماهل مول العقل نعيد عليه وراها كلمة طويلة راني امكسرها. ايه اللي قبيل. يتماهل مول العقل نعيد عليه نعطيله نظمي القول بتعبارو يا فاهم قول العسل لا نقطة فيه ينصر بعض قلوب منه يا نوارو. اعلى الله من همل نساجر فيه ويولي للخير تتقدى شوارو سبع عيون معبرة تتلاقى فيه عين من الرحمة ولقمة تمرارو. يساها قول الكتوب مكذب فيه حتى يوصل ليه تيجال نهارو وش يزهل لي القبر راجي فيه. واش يزهل لي القبر راجي وش يزهل لي القبر راجي فيه. ايه واش يزهل وش يزهل لي القبر راجي فيه من اللي يزيد عليه يزرق بارو. من اللي تخلق كي الخاطر رايح ليه حتى تقف فيه يلقى كنهارو. حافروا له شبرين من لا رب تجزيه يا خا وقطوه باللحداش طارو. داير جنبه للتراب معاشر فيه فرسان العودات قبره ودارو ماذا يلقوا من بنات تنوح عليه عنبوهم يبكوا من الدمع بارو. ما يرجعش اللي دار اللحد عليه يعشي ملزوم يمهل باخبارو يقرا فعله وشاف الاحراف بعينيه في اللوح المحفوظ ثم تسطارو. عيبو يظهر والمفاصل نطقت به كل اخر يلقى بالامر اللي دارو يجوز على حالنا ما جاز عليه نعيف الى الحاد كل اخر دارو. لقمة مرة من خلق ما هي يحسيه تدي ما في الكون عره وخيارو والخالق بالروح كلتها تديه فرض على اللي حاطه واللي طارو. من حقك ولا جاهل تنظر ليه راهم قدامه ليالي مرارو ما شفتش لا متنو للحاد عليه والحيطان على يمينه ويسارو مقساها بقلوب قربها تخليه والزمام ورفعوه لملك وطارو عند الله يرى الخبر واش يقرا فيه والعاصي باش روح لملك بنارو. راها هي طويلة راني مانيش حافظها زين والله مانيش حافظها.